اسمك منو؟ اسمي مازن محمد احمد. مازن محمد احمد منو؟ مازن محمد احمد قريب. ساكن وين؟ ساكن السبيل الثامنة. الثامنة جنب شنو؟ مسجد الفاروق. جنب مسجد الفاروق، غربي ميدان شنو؟ فلوجة. غربي ميدان فلوجة، شمال غرب ولا غرب؟ غرب. طيب انت متعاون مع الدعم السريع؟ متعاون معاه الدعم السريع. انا داير اعرف عملت شنو انت؟ تعاونك ده كان كيف؟ نهبت وسرقت وقتلت. انت كلامك ده انت انا مملك الكلام ده؟ فنط لي كلامك ده. هاي جينا نهبنا عربات بتاعت مواطنين وقتلناهم. انت قتلت كم نفر؟ انا قتلت 3 نفر. وتاني؟ معاي قتلوا 12 نفر. انت قتلت 3؟ القتلتهم ديل منو؟ انا متذكرهم؟ قتلت حازم وهشام محمد. ده عشان تشيل عرباتهم قاوموك يعني؟ قاوموك في سرقة العربات. قاوموني في سرقة العربات. كويس. ها وتاني عملت شنو؟ تاني سرقنا بنات واغتصبنا بنات. في بنات شالوهم ودوهم الغرب. شالوهم الدعامة. كانوا معي. شالوهم ودوهم الغرب. وبعدين؟ أنا مشيت صالحة قعدت في ارتكاز. سرقنا برضه عربات، سرقنا عربات من صالحة. سرقنا ذهب وسرقنا قروش. قتلنا مرة هناك. مرة في صالحة؟ المرة تشيل بناتها دي كان في صالحة ولا في السبيل؟ في صالحة. اسمها منو؟ اسمها منو المرة اللي قتلتوها؟ اسمها عايشة. اها. بناتها كم شلتوا منها؟ 3 بنات. 3 بنات؟ وبعد شلتوا البنات بعد ما قتلتوها؟ عايشين. لا يا مازن، يعني انت في السبيل، انا بس عارف في السبيل ده، في السبيل ده عملت شنو؟ السبيل انت قلت لي مرة جيتوا محطة السير صح؟ دخلت جوا الحلة. دخلنا ايه؟ دخلت جوا الحلة. العمارة بتاعت منو؟ في عمارة بتاعت الحلب هناك، فريق الحلب؟ عمارة حسام. اها. جنب الجامع، جنب المدرسة. جنب المدرسة ده. قلت لي اديت واحد طلقة؟ اديت واحد طلقة اسمه مصعب. اسمه مصعب؟ ضربته طلقة انت ليه؟ غومك في شنو؟ قومنا عشان ماشي للعربية بتاعته. هو انتوا كان انتوا جيتوا للعربات كان يعني؟ كان في عربية؟ اي. كويس. الله يغفر لك يا اخوي. اللهم امين يا رب. تعاونك كان شنو تاني مع الجماعة؟ طب وريهم العربات وين؟ وريهم الشرطة وين؟ عساكر الجيش، عساكر الشرطة. الجيش. عساكر الشرطة. عساكر الشرطة. يعني انت اغتصبت. اغتصبت. ارهبت. قتلت. ما في حاجة ما سويت. كله سويت. الله يغفر لك. الله يغفر لك. انت واعي بتتكلم كده ولا مسطول ولا خايف من حاجة ولا سكران؟ انا واعي. انت عارف كلامك ده بوديك وين؟ ما عارف. ها؟ ما عارف. احترافك ده بكامل ارادتك ولا انت مغصوب يا زول؟ ده اللي انت سويته في السبيل؟ سويته. نتمنى ناس السبيل انه يغفروا لك وانه الله يغفر لك. نتمنى. الله نتمنى ذلك.